خديجة شواخ من أهالي منبج. طبعا مثل ما شفنا الخلايا اللي ظهرت في الرقة، وهذا الشيء اللي زرع الخوف في قلوب الأهالي، والهدف منه إثارة البلبلة والفتنة وإعادة تنظيم داعش. طبعا نحن نشجع الحملات التي ظهرت مثل حملة صاعقة الجزيرة، والحملة الثانية اللي هي انتقام لشهداء الرقة. نحن نشكر القوات سوريا الديمقراطية على هذه الحملات ونساندها لتمشيط مناطقنا من خلايا داعش. طبعا بعد ما فشلت دولة الاحتلال التركي بهجماتها على مناطقنا، بدأت بتنشيط وتشجيع هذه الخلايا لإثارة الزعزعة والأمن في مناطقنا. ونحن كأهالي منبج نطالب بمثل هذه الحملات لتمشيط مدينتنا مدينة منبج لنبقى بأمن وأمان. نحن نشدد على زيادة هذه الحملات لنبقى بأمن وأمان في ظل قوات سوريا الديمقراطية. طبعا نحن سنبقى مستمرون بمساندة قوات سوريا الديمقراطية، وسوف نبقى مستمرون بإفشال كل هجمات التركية على مناطقنا وإعادة داعش في المنطقة. راما بركر من سكان مدينة منبج. الخلايا عم تنشر بشكل مو طبيعي بينات فينا نقول بشمال وشرق سوريا بشكل عام، فمشان حملة اللي صارت بالرقة مقابل الخلايا، طبعا فينا نعتبر كانت حملة كتير منيحة وحركة كتير منيحة من الرفاق. من احتلال التركي هو اللي بيخلي الخلايا تنشر بشمال وشرق سوريا. طبعا فينا نقول مثل حرب خاصة بتساوي للمجتمع، بتخلي تكون حرب نفسية مشان ما يلتهوا بالفكر، وهو ذاتا بده يكسر إرادتنا. طبعا نحن إرادتنا قوية لأنه نحن معتمدين على فكر القائد وبس. نطالب إنه يكونوا هيك حملات مستمرة، إنه يكون الحملات مستمرة. ليش؟ لأنه بدنا شو ما كان في خلايا هون طبعا بمدينة منبج أو بالرقة أو بجميع مدينة يعني يلي قوات سوريا الديمقراطية، فينا نقول يعني لازم تكون هيك حملات مستمرة. بالنسبة لنا نحن كسكان مدينة منبج، يعني بكامل إرادتنا النفسية والجسدية والفيزيكية، يعني فينا نقاوم شلون ما كان.